ومثل ما بتشوفوا يا شباب وصلنا كود التفعيل للواتساب، بيظهر أمامكم من برنامج ال Text Free برنامج الأرقام الأمريكية. وصلنا بشكل مجاني كود التفعيل للواتساب على البريد الوارد. بهاي الخطوات البسيطة والسهلة بإمكانك تفعيل عديد الأرقام الأمريكية اليوم بشكل مجاني والحصول على كود التفعيل بدون ما تشترك، بدون ما تدفع في برنامج ال Text Free. أرقام مميزة، أرقام حقيقية مثل ما بتشوفوا. بنحط كود التفعيل وهيك تفاعل معنا الواتساب برقم أمريكي بشكل مجاني من برنامج ال Text Free. بهدول الخطوات الأربع الكتير بسيطة أو سهلة مثل ما بتشوفوا، بإمكانك صديقي بهاي الخطوات مثل ما حكينا اليوم تحصل على عديد الأرقام الأمريكية. السلام عليكم ورحمة الله، كيفكن يا شباب؟ شرحنا اليوم تفعيل رقم أمريكي أو عمل رقم أمريكي من برنامج ال Text Free بشكل مجاني والحصول على كود التفعيل للواتساب أو أي برنامج آخر بشكل مجاني. نضغط على خيار continue. هون يا صديقي بهاي الواجهة بتضغط على خيار إنشاء حساب جديد، خيار sign up. بيطلب منك السماح للوصول للموقع، فبتضغط على خيار continue، بتعطيه الموقع بشكل تقريبي. بتحط هون أي كود من الأكواد الأمريكية. أنا رح أحط هذا الكود على سبيل المثال، الكود 973. رح يعطيك مجموعة أرقام أمريكية جديدة مثل ما بتشوفوا، فبتختار صديقي أي كود من هدول أو رقم من هدول الأرقام الأمريكية. رح نختار هذا الرقم بشكل عشوائي، ما رح نجرب الرقم، كل الأرقام شغالة تمام. تضغط هون على خيار الحصول على هذا الرقم الأمريكي، رح يجيب لنا واجهة التسجيل. رح جيب بريد وبرجع لكم. رجعت لكم يا شباب. لازم تروح على الجيميل وتجيب بريد حقيقي موجود في جهازك شغال. بتحط بأول سطر البريد وبتاني سطر بتحط كلمة password من رموز وأرقام وحروف، وترجع بتكرر أيضا بثالث سطر كلمة ال password. بتضغط على خيار إظهار كلمة ال password، بتضغط عليها ضغطة مطولة بتاخده copy، وبترجع بتحط كلمة ال password هون بالسطر الثالث. بتختار العمر وبتضغط على خيار التسجيل، خيار sign up. هون بتنتظر لحتى يسجل معك دخول. طبعا راح اضع لكم رابط برنامج سيرفرات اسفل الفيديو في الوصف. تتصل ب server ولاية نيويورك. طبعا برنامج السيرفرات كل سيرفراته امريكية. هون اذا ما سجل معك دخول مثل ما بتشوفوا سجل معنا دخول واعطانا هذا الرقم الامريكي. اذا ما سجل معك دخول واعطاك خطأ، فقط بترجع الى برنامج السيرفرات، بتبدل على ال server الثاني او الثالث الامريكي وبترجع بتكرر التسجيل، رح تنحل معك المشكلة. بتضغط على خيار continue، هون بتضغط على خيار مشاهدة إعلان بمقابل الحصول على هذا الرقم الأمريكي. فتح معنا البرنامج وهذا هو الرقم الأمريكي. لازم يظهر معك هون بهاي الخانة الرقم الأمريكي. إذا ما ظهر معك بهاي الخانة معناتها الحساب تبند، بترجع تعمل حساب جديد صديقي، بتعمل له مسح بيانات وبترجع بتسجل من جديد. هون لازم نروح للبريد الوارد للجيميل يلي سجلنا فيه دخول في برنامج ال Text Free. لازم تضغط هون على خيار تأكيد الجيميل مشان يوصلك كود التفعيل. هلا بنرجع إلى برنامج ال Text Free، بناخذ الرقم copy يا شباب وبنتوجه إلى برنامج الواتساب. يفضل أو لازم تستخدم واتساب أعمال لحتى يوصلك كود التفعيل. بتحط +1 نداء الولايات المتحدة الأمريكية وبتضيف الرقم وبتضغط على خيار التالي، وهون بتنتظر ثواني وبتضغط على موافق. إذا الرقم ما عاد معك تضغط على خيار إرسال كود التفعيل برسالة SMS. مثل ما بتشوفوا أرسل برنامج ال Text Free رسالة، مضمون هاي الرسالة لازم تشترك لحتى يوصلك كود التفعيل. هون صديقي بتتجاهل هاي الرسالة، بتروح إلى الجيميل على البريد الوارد. مثل ما بتشوفوا هاي الرسالة أنا ما راح أفتح هاي الرسالة، راح أروح إلى البريد الوارد على الجيميل وأفتح الجيميل، راح يوصلني مثل ما بتشوفوا رسالة أو بريد. مثل ما بتشوفوا هذا البريد بيحتوي على كود التفعيل للواتساب. مثل ما بتشوفوا وصلنا كود التفعيل للرقم الأمريكي من برنامج ال Text Free بشكل مجاني. أهم شيء صديقي يكونك متصل بال server الأمريكي، رابط برنامج السيرفرات أسفل الفيديو في الوصف، وتسجل بحساب جيميل يكون شغال بجهازك، حساب جيميل حقيقي. مثل ما بتشوفوا راح يوصلك على البريد الوارد كود التفعيل بشكل مجاني بدون ما تشترك في برنامج ال Text Free بتاريخ اليوم بدون أي مشاكل. بإمكانك ترجع تعمل له مسح بيانات لبرنامج ال Text Free وبنفس الخطوات ترجع تسجل من جديد وتحصل على أرقام جديدة. ولو ما سجل معك برنامج ال Text Free بتحول لغة الجهاز للغة الإنجليزية وتحول التوقيت الزمني على الولايات المتحدة الأمريكية، أيضا راح تنحل معك المشكلة. مثل ما بتشوفوا يا شباب فعلنا الواتساب بخطوات كتير بسيطة وسهلة. فعلنا الواتساب برقم أمريكي من برنامج ال Text Free بهاي الخطوات كتير بسيطة والسهلة. نهاية الرقم مثل ما بتشوفوا 777 من الكود 973. وبتاريخ اليوم، يا ريت تركزوا معي بتاريخ وصول البريد، أو الرسالة على البريد الوارد، مشان ما حد يكتب لي إنه البرنامج مو شغال يا شباب. مثل ما بتشوفوا الرسالة مضمونة، لازم تشترك. نحن وصلنا الكود بشكل مجاني، وهذا هو التاريخ بيظهر أمامكم 13 أكتوبر 2024 بتاريخ اليوم. برنامج ال Text Free شغال تمام. لهون بيكون انتهى شرحنا يا شباب، دمتم بخير جميعا.